ما حكم قول الله في كل مكان؟ هذا كفر والعياذ بالله. الحلولية، هذول الحلولية اللي يقولون الله في كل مكان، هذه الحلولية، هذا كفر بالله عز وجل. الله جل وعلا فوق عباده، وهو القاهر فوق عباده. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟ الله جل وعلا في العلو، الله في العلو. وأما من يقول إنه في كل مكان، هذا حلولي، هذا كفر والعياذ بالله. نعم.